طميكن أميني زبل دمت زندم حلنا خازر بشيم إذن ولاديت ما مقبيتن نيكسبورت زخون سليت زفر قراتن هابتنن نبرتن بقفعيان تمنزعن بحيلي إذا تسوقوا قادوين عدو معرب تقرايم ستيت ماي كادرا برخت أدباي والكايت عد حردي عد رمت ماي قابا قراريت دجنا دانشام مقلاب فرس عد قوشو إدريس زربابيت عد حمراين كم زندو عب حتسات شحن شوعاتم إتن شماق اللي تعتلهم بقلتوف انت زي تبتش حلهم يوتهم كحل فزغل عب كبابت ما أخل تمزابل تزركب قدوس جبريل بيتكشتان حتسات بتأميت زموتو تمزابلتي ببقزيو مقبر بوتا خوين اللهم عب حتسات زلت أميتن سقاين إذ سمعو السعان الدمس هزبي دمس تمزابلتي عب تيك توك زنتفو من أسي تقارو فيديو تعتسلز شرحلو مزرارب خوين اللهم عب محبراو مرخبو زنتفو تقارون مفتحي نمنقستاو سلطان زحازة زي كونس عب تيك توك نزنتفو تسألوا زفترو سباتن كحجزيوم تساوعيت يقربو زلهم سب مز تقرايمم قدم تمزابالاي ودب تدحاني بلو سلازلهم كاب تمزابالاي دما نودب متناخر لهم جنزب زئكوب مبوخانهم سقايتهم تمزابل تزناو حنبر زفتح يكون نزبل ملأختي بزحل فجباب كابو مفتح زحاتس زتسمع دارقايلن كبرات تختاتل تلاندا ريبورت نلومي حصات مبقس مقبار قداي تمزابل تتقراي زتأمته مدلاو حيزنا لكم قريبنا لنا أشحات إيرتران سدتنيا تحت عقوبات برزنا برت حصات كوينات تقراي دحر مجمارهم نت كبابي سراوتي إيرترا حيزوم نتوم زداليوم سبات قتيلو أسيرون نت معسكر دمعنيوم أب حصات زنبرو دق تقرايون بقفع جفجفو بزحاتون إيرترا بحيلق عيزوم كاب خلت الشحن 14 عام تمرد جمير دما شعب يابزعنو انداسات كين دا شفينهم كاب معراب استمزابلو دق تقراي منبار جميرهم هابتومن نبرتومن قديفهم فريات حرشا تترفريفو كاب زركبلو معراب تقراي استمزابلو أمينا ببال جميرهم أميني طميكن بمعالتو دما ريسا مؤطار كوين سروحام صباح دما ناتي معالتي كخوني الكامل صبايم مستمزابلت أخي باب استخايد اللوان عدهم كتملسو يقوم زبل قال ناتا عاتو لم تصنيحو سبسلطان تقرايهون نومبر من نحنا حنبر نهزب تخرت بزي مقبارهم عبسقاين مكران نحموشت عمتات حاليفهم اتم تمزابلتي حتو أمون بستفلالي من قدي أن حلفو تصنيحهم يم أقول خارس ودايا دمقويا سندايا قطعك وردا ودلا وسدنا يدا حمارا خارس مامايا تشيط يو سرنايا قطعك وردا ودلا وسدنا يدا حمارا وللا زتبهال جيتاچو ردام خلت عامت مولء سلطان بريزيدنتነት ሒዙ عدهم كتملسو يسرح له كاب مبال السجره ترجم زلو وسرحون يسرحن 25 انجو 30 يخونو 100 يخونو زمصو حجز خونه يخلن ولا منግስቱ እንድላይ ተገበረ ከከብ ዝኸር حجز ዝተተአከበ ናብራኹም ክልውጥ ይخلن ቦታኻ ኸይድኻ ባዕልኻ አፍሪካ ስድራኻን وجن خان كتحجز تخلله عدل تملس كامل كابز مسل كله يخلن إذا كبسينا كنسعر أفزيان هاللهم جن سامون تكون خلت سامون ورحي تن قولوا تات عقمنا بس فقد متن مملا ولا توم إنجو تات جورو من كسقاسون تخانة بقربنا تختاتلنا كم تجيتاتو زبلو تمزابلتي نوسن سومونات ويد موارح كساب زملسو حاجز مغبي بغبو يبصح لملو زبل كنكتاتلو إنا لعل خلجن نمربتهم كتملسيهم زبل مطبعه كابز نجر ناب مربتهم كيتملسو سومونات ويد موارح زي كونس تقال كابز اتو 3 عامات كملو نحيده توارح طرح تعرف ولم اتحاجزون يزرفن بزغبا ناب حزب كم زي بصح تمزابلت زغلص ويم حصات زقلعتو مرتن عمقتن حسره مكراو جناتنا لب زنبع خوينم تግራይ ዘላትሉ ጀቅጀቅን አምቆት ውርደትን ድማ ዘርእዩ ሳልሳይ ወያነ ትግራይ አብዝ ጉዳይ አብዘውጾ መግለጺ ፍልጠት 21 ክፍለ ዘመን ዋና ፍልፍል ጥሜት ፖለቲካዊ ሕመቅ እንበር ካሊ ኢኮኖን በባል አብንግዳ ህዝብና ዝተጣበቀ ስርዓት ሰበህ ወሓት ዘዋልዶ ስርዓታው ጥሜት ይበልም ቀጽል ድማ ተወደበ አብ ሕጻት ዝገጠመና ዘስካሕከሕ ጥሜት ይኹን ምልአት ህዝብና ይነብሮ ዘሎ ደልሃመት መዋቅራውን ስርዓታውን ይሉም ህይወት ወገናትና ከነድሕን በህጹት ክንረባረብ ዘላቂ መዋጽኦ ግና أبز زبان زي تميز والدن نفيرا وردت زسات حنان سرعات
ምልዋጥ ምዃኑ ዘቐመጥ መከራ ትግራይ መሊኡ ዝፍታሕ ሱር ጸገምና ዝኾነ ስርዓታዊ ጸገም ካብ ምርዳ ምቕያርን ሓድሽ ንብሔረ ትግራይ ዝግደስ ስርዓተ ምትካልን ጥራሕ ከም ዝብገስ ሳዎ ተቐሚጦሎም ሕጻጽ ኣብ ትግራይ ካብ ዘለዉ ማእኸላት ተመዛበልቲ ብዝገደደ መልክዑ ሰባት ክሞቱን ክጠሜኑ ዝኽኣልሉ ኣብቲ ማእኸል ብበዝሒ ሽማግለን ህፃናትን ከም ዘለው እዩ ዝሕበር ኣብ ዝበዝሑ ማእከላት ተመዛበልቲ ዘሎ ህዝቢ እቲ ኩናት እንትጅመር ኣብ 2013 ዓ.ም ወርሒ ሕዳር ዝተመዛበለ እዩ ኣብ ሕጻጽ ዝርከቡ ዝበዝሑ ተመዛበልቲ ግና ድሕሪ ሓደ ዓመት ኣብ 2014 ዓ.ም ዝተመዛበሉ እዮም እቶም ቀዲሞም ክሃድሙ ዘይኽእሉ ሽማግለታት ዝበዝሕሉ ማለት እዩ ዝወሃብ ሓገዝ 15 ኪሎ ምሸላይ ንወርሕን ሓደ ሰብ ሓገዝ ዘይረኽቡን ኣሎም እዚ ሓገዝ ብሕፅረት ምግቢን ዝተጠቕዐ ሰውነቶም ዝጽግንን ዝስማዕማዕን ኣይኮነን ካብታት ወሃቦም ሓገዝ ቁሩብ ሸይጦም ንጨው በርበረ ዝኸውን ከይረኽቡን ምሻጥ ክልኩል እዮም እቶም ሽማግለታት ብዕድመ ብናብራ ብስደት ብሓዘን ደቆም ኣብ ቅድሚ ዓይኖም ዝተቐተልዎም ኣብ ቃልሲ እውን ዝተሰውእዎም ብጣዕሚ ዝተጎሳቆሉ እዮም ሕዚ እታ ዝርከባ ምግቢ ድማ ሰሪሑ ዝቕርብ ዘይብሎም 1700 ሽማግለታት ኣሎም ሕክምናን መድሓኒትን እውን የለን ኣብ ሕጻጽ መራሕቲ ሕወሓት ቅድሚ ጉዳይ ተመዛበልቲ ውድብ መድሓን ክቅድም ከም ዘለዎ ብዘይ ስኽፍታ ክዛረቡ ተሰሚዖም እዮም ኣብ ስቃይ ዘሎ ህዝቢ ናብ ማሙቕ ገዝኡ ግራቱን ቅድሚ መምላሱ ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ኣቦወንበራ ፈትለወርቅ ገብረ እግዚአብሔር ቤት ጽሕፈታት ትመርሓ ውድብ ክትድሕን እዩ ዝደሊ ክብሉ እዮም ተሰሚዖም ተመዛበልቲ ዝመጹስ ኣካል ዝመጹስ ቅድሚ ሁሉ ውድብና ኢና ነድሕን ደሊ ብዛዕባ መምላስ ይኮና ንሱ ኢና ደሊ ነርና ግን ውድብ ክሓስካ እንታንግብ ውድብና أول كوينا دكنا فريدينا مسوات خفينا مبزي ولد تانكو أب كلهم مدرخات استمازابله حزبنا بيني خون مسوك كبابي أزر له حزبي كنا ما يتكلنا خمودب بزعبا شجرو بزعبا مكرو بزعبا نبرة زلوا حسوم نبرة يزارب يجن نقدم ودبي تحلوا ولا يز تا نبوتانا خنملس ونس ودبنا تحلولنا يخل جزيز الأرض زم قدم تمزابلاي ودب زبلو سب سلطان لما عن تبزوت ومجلس إدما تعجزت لك على وكبلو نبعات تمزابلتون كمنت له ترأيم يم لو على ونتنا توريرو حزبنا بعتقاتنا تجفجفه أما أخلات معقبنا حلقة بزنبتن حزب تجري نمتنا زجبرو شرحتات تطايرنا كم حزب كساب نتأفق كان عجاسينا مالته يكونني بالمجلس حوحات أما أخل معقب تمزابل تحتات كبير حدقات ميتا قاتمو هيوت وجناتنا نسأنا لنا بمبال أتم زاجيد بهيوت زلو وجناتنا ون عب كبير عاد أبو آتيم عب الزيوزة تحسبن كبير كونتات يركبوا زبالة حوحات عب مجلسيو محبر سب عالم كفلت أزقباء حزب تجري زفت أمازولو جونوسايد لعلزي كتصاورو زي المخانو تعجزتي لك على بمبال أتأنكي قيم فانتاين شبرهانا عب حتات ما أكل تمزابلتي تنبر عبز حزوان بفلاي أرغوانن توار زي بلو من تمزابلتي عب حسن مودي قوم كم زلو اعتزارب اتقندت اقام مقبي زي مهلاويو زمت اخلي تعوي كونن اتاخلي انجراي كونن كجاي خونن قولوني خونن بزوح قحافة لو حاتيب خون اخلي خونن إلام حاجة زي بتحهم بزوح حسابات لو أرغوان حراسات نفس صوراتن كتبل فانتاينش تقلت عبتي أستات عصرت حموش شح تمزابل تزركبلو حتسات بزوحات ألاي زي بلوم أرغوان نفس صورات ديساتن هتاناتن بحصرة مقبن حكمنان يساقير لويام اتحاباري ما أكل تمزابل تحتات الشبر هرأيام اتزمت زلو أخل رديئت ماشالله حساخي بمبال أنا أتوست حسمو أخل إزمت زلو يبلوم بزوحات أرغوان نفس صورات ديساتن دامو حدا لكم كم استبهالو زقالت أوتومت حاباري كاب خلت شحن 14 عام تمرد جبيرو نابز ما أخل كابنا أتوغن بتغلال لا 330 سب أبندا جبريل بيت كريستيان قابيرنا كبليام حبيرام تجري بجيتاتشو ردات من رحب زنبرة اللوان أستات 1 مليون تمزابلاي تجري ناب مربتهم كملسو زي حقوان من محدارات أب معراب تجري زولوك فرس دحر خلت شحن 13 عام تمرد زتعاتقون عدقهم كوردو سفرتون كوزو زيدما كساب 3 سنة كلت شحن 16 عام تمرد كزازميو تلمت تحيزو نيرم رايان تسلمتن كشاب قنبل 3 كودا معراب تجري دما كشاب السنة 3 كنود زبليو زي ملؤ مرد تتبصحلو ايه عدك موراد محدار مفراس تمازالت من بلاس جزاوي حادش بوردان طابع من محدار من مسرات بزلو جزاي وصلت البالات قدما تطمط اسرح زحالف ورح سنوون لو مزبن تمزابلتي من بلاست زي تجميرو وريدا مساحهم كقالسي زبل زربا بقلي اب ميديا مرحتك الزاربو تسميعهم يوم مزابلتي ابطن لو سمع يوم مستوالكو جنرال تادس بقص نغركم انتاي كولو بيديو
أنا ناخذ ممسا يسكفن قنت هاي كولهم تاي يخبل مغنياتو ناي حوار ملسي هاللون أنت هاي كبل إله وا لم زبن تتكال كلها خنقبرينا بالله ميدني نابزر زريعات مكا تاب سلامه مسرح تودع نجار كلها خنودينا بزجبرنا غيرنا زخونة سرح تيجمرنا تفناقلتي من ملاس تيجمرنا أين خرمان زي عبلتها إلى الله زي يبلغكم والله زي أخذ كوني أنا خك على زي تخون تخوين أنا نفتاز لهم بوتاوريدا مسخاتهم يخسلف قلت خنقركم ويمسخهم يخك على سمعنت بريتورا كاب زفرم ناب مربتو كملس صبي زغبره تمزابلاي لعل 3 عامات ناي سقاي عامات وسيخو ينبرالهم بطميت بقري مكرانا بلعه إلون بزبئي زبلعلو كنتات تفطيروم ودب مدحنه تباهيلو كاب ماخل تمزابلتي قرشي ككبون ترايم ازي دو كبل ودب مغب عالم كيترفه اتحساسيبيم نسراويتون تمزابلتي اب عورغازيوم هيبوم زبل زينا بمعخنا زينا استفنو ينيروم اب حصات زلو طميتن موتن طميتو كابلاندا ريبورت حتو زقربلو حد العلواي مرار حجزيوم محدار تግራይ اب كله ماخل تمزابلت زلو حجز اخول يكونن اب حصات ዝተፈለየ ነገር የለን ኢሉም አቶምና ማህበራው መራኸቦ ዘውጽወውን ንባዕሎም መሸቀጢ ክትቀመሉ ይዝብልዩ ምላሽቦም ተጋሩ ግናም እትስቃይን መከራን ተመዛበልቲ መፍትሒው ካብ ግቦኦም ዝኾነ ስልጣን ሒዝና ኢና ዘብሉ ታደሰ ወረደ ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ጌታቸው ረዳ ወይ ድማ አብይ አሕመድ ዘይኮነስ ካብ ቲክቶክ ዝነጥፍ አዶናይን ከመጸሎም ጻውዒት ከቅርቡ እዩ ተዓዚብና ዘለና ክቡራት ተከታተልቲ ላንዳ ሪፖርት ንሎም ዝሓዝናዮ ጸብጻብ ኣብዚዛ ዚምና ለና ስለ ተከታተልኩም ነመስግን ሰላም